قالوا لي إخوان كثيرين جيب الناس العاقلين في الطائفتين أو المعتدلين جدا في الطائفتين. نحن على كل حال الجزء الأول من الحوار فيه شخصيات الآن متنوعة وتشارك، ولكن كما قلت الإخوة الشيعة إذا استطاعوا إقناع أبو منتصر البلوشي فإنهم سوف يقنعون كل بقية أهل السنة. إذا اعتبرهم البلوشي في أقصى اليمين بالنسبة للتيار السني والتيار السلفي، فإذا أقنعوه هو انتهى الأمر، لأن كل من دون أقصى اليمين يصبح تبعا لذلك. في إخوان آخرين سنة اعترضوا على التيجاني السماوي، الدكتور التيجاني السماوي، قالوا لماذا يستضاف ولماذا يسمح له بالحديث عن الخلفاء الراشدين وغيرهم. ونحن أيضا هذا الكلام اللي يقال على البلوشي نرد به نفس الرد للجماعة اللي معترضين على التيجاني السماوي. في الحقيقة أنا عاوز أطمن الإخوة، شفت بعض المنتديات الحوارية في الإنترنت الإخوة الشيعة اللي كانوا مبسوطين جدا من الأخ الدكتور التيجاني السماوي. نحن اليوم وجهنا له دعوة رسمية للالتحاق بنا في لندن والمشاركة مباشرة في الحوار، وفي جاتنا اتصالات كثيرة جدا بالنسبة للأخ الشيخ عبد الرحمن الدمشقية، أيضا طلب أهل السنة طلبوا أن يكون موجود في الحوار، يكونوا اثنين مقابل اثنين، فنحن أيضا وجهنا له دعوة حتى ينضم إلينا في الحوار في لندن. فإذا كانت الأمور مشت على الترتيبات هذه التي يعلنها أمامكم على الهواء، يكون البلوشي والشيخ دمشقية من جانب، ويكون الدكتور عبد الحميد النجدي والدكتور التيجاني السماوي من جانب ثاني. ندير الحوار بصراحة، اتفقنا الجزء هذا من الحوار بصراحة وبشجاعة، وأنا الشتيمة كلها اللي علي أحتسبها عند الله عز وجل، لكن الأغلبية على كل حال عشان ما نخوفش الناس، الأغلبية مرتاحة من الحوار وسعيدة به، وإن شاء الله يكون حوار بناء ومفيد. اليوم شروط المناظرة بين الأستاذ النجدي والبلوشي خلينا نتفق عليها أمام الملأ حتى ما يكون فيه بعدين مشاكل وضرب على الطاولة وزعل شديد. أنا هو المحور امبارح اتفقنا نحكي في التوحيد ولا في تحريف القرآن الكريم؟ اتفقنا على تحريف، بسم الله الرحمن الرحيم، على تحريف القرآن الكريم وحجية القرآن الكريم. هل القرآن حجة أم لا؟ هل القرآن محرف أم لا؟ هذا أعلنا أمام الملأ. طيب. أما التوحيد بعد ذلك. طيب. أوكي. إذا نحن عندنا هذا الموضوع، طبعا نناقش أمس في الإمامة والولاية، ولاية الإمام علي والوصية على الأئمة، وناقشنا اجتماع السقيفة واشبعناه بحثا. إذا أنا يعني فكرت أن الحوار يكون في الإمامة. نعم. فإذا كان الحوار في الإمامة فنبدأ به ثم ننتقل، لأن الخلافات الفرعية هي فرع على الخلاف الأصلي وهو كلام. طيب، لكن في حاجة نقطة، في جزء منها لم يناقش، نحن نتكلم الآن على الهواء أمام الناس. نعم. إنه في جزء اللي لم يناقش هو بعد ذلك كيف ما هو النص الشرعي، الدليل الشرعي على استمرار الولاية من الإمام علي للأئمة الذين جاءوا بعده، وتوقفت في الإمام الثاني عشر. هذه جلسة طويلة. عارف يعني بما أنه المناظر الجديد اليوم، لأنه الدكتور عمران العجلي قال تعبان شوية اليوم. أنا أقول لك لماذا ما جاء. أنا كنت في جلسة الإنترنت بارح. بسم الله الرحمن الرحيم، إن الحمد لله نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كنت في الإنترنت. الآن مو الإنترنت، الآن لم نضيع الوقت، نبدأ بالمناظرة. مناظرة في موضوع. المناظرة في موضوع الإمامة بين السنة والشيعة. من الموضوع الذي وارد. فأولا نحدد الموضوع. من الموضوع الذي ولنا أمام الملأ. لا نتكلم عن الإنترنت. لا نخرج من الموضوع الذي أعلن على الملأ. لا نخرج على شروطهم. ما تريد باب مفتوح. لا باب مفتوح. لا بالنسبة إلي عرفت كيف؟ دكتور شمران بارها الشيعة اشتغلوا به، قالوا أنت فضحتنا وكذا وكذا. لا تقي هذا الكلام على أنا سجلته. الآن أتكلم. تريد أن تناظر أم لا تريد؟ أطلب من الإخوة الآن يضعوا شريط. يا بلوشي، تريد أن تناظر أم لا تريد؟ اسمع، إذا تريد تناظر ابدأ المناظرة، لا تذكر الناس ولا تغتابهم. بالمناظرة الأولى هربت ولم تأتي. أنت اللي بالمناظرة الثانية أنت اللي جئت وتحدث الموضوع. وأنا الآن جئت وأتحداك وأتحدى أمثالك. أنت لا تمثل السنة. أولا أنت تتحدى بدليل أنا من هوان الدنيا أن أناقش مناظرة في موضوع تحريف القرآن. أنا من هوان الدنيا أن أناقش أمثالك. إن كنت رجلا ناقشني في الموضوع الذي أنا أناقشك في أي موضوع. أولا أوكي، هل تقبل بما أنه هو تم إبلاغه اليوم المغرب، لأنه أنا لا أقبل مناقشة بأي شيء آخر غير ما أولنا، غير ما اتفق عليه. وأقول لك هذه 6 شخصيات شيعية يأتي ويهرب. لا عبد الحميد أن يهرب من أين؟ عبد الحميد إنسان بسيط. عبد الحميد أنا موضوع الإمامة
قتل بحثا. الآن عندنا مشكلة 6 جلسات 5 جلسات ما نعطيها ثمن. طيب لحظة، الآن عندنا نعطيها مشكلة. ثمن. اديني فرصة. أوكي. الآن عندنا مشكلة حقيقية هاي قدام المشاهدين. نحن صحيح أمس في الحديث قلنا نحكي على موضوع تحريف القرآن الكريم أو ما رواية الموضوع. طيب الأستاذ اتصلنا به اليوم بناء على اعتذار الدكتور شمران، نحن نقبل اعتذاره وهو قال اليوم تعبان شوية ربنا يعافيه ويحفظه. طيب اتصلنا بالدكتور احنا شاكرين اسمعني بس، احنا شاكرين للدكتور عبد الحميد انه استجاب لدعوتنا على شورت نوتس، على يعني دعوة اليوم من المغرب يعني اتصلنا به. وعلمتوه شو الموضوع؟ لحظة بس، لا هذا ما حصلش، هذا من تقصير مننا نحن. فالآن عندنا الخيار، احنا بالراحة يعني لازم نستفيد من الهداوة معنا المشاهدين، لو كان في فرصة عشان نعطيهم يضغطوا على الانترنت حيختاروا يعني تصويت لا هذا ولا ذاك. طيب اسمعني بس اسمعني. هي الآن إذا كنت أتنازل لا الإمامة قتل بحثا. لا في موضوع لا الإمامة ولا تحريف القرآن. حجية القرآن، هل القرآن حجة أم لا بين المسلمين؟ هو فيه الإمامة لن نناقشها. طيب الإمامة لن نناقشها. بسم الله الرحمن الرحيم. تفضل. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين الذين ساروا بهديه وكانوا له كظله. أولا لابد أن نحدد الهدف من هذا اللقاء. هل هو الهدف المهاترات والصياح والأصوات المزعجة التي غالبا ما نسمعها من هذا الشخص البلوشي؟ لا تهين. أو أنه الهدف لا تهين ولا الهدف الكلام كمل كلامي ويتكلم. أكمل كلامي أنت مرة هربت أمام الملأ وبعد ذلك أنت تتكلم. الآن الموضوع إما أكمل كلامي وبعدين بدون إهانة. بدون إهانة. التزم الأدب وبدون إهانة. شأنك هذا وأنا مؤدب بآداب أهل البيت. أهل البيت أما أنت مؤدب بآداب يزيد وأمثال يزيد. هزار يزيد أفضل منك. لا هزار يزيد أفضل منك. أما أنت مؤدب بآداب يزيد وأشباه يزيد. أنا ملتزم. انتبه. خليك الكلام. إذا أنت مؤدب خليك الكلام. طيب إذا أنت مؤدب خليك الكلام. أقول إذا أنت مؤدب خليك الكلام. إذا أنت مؤدب خليك أكمل كلامي ثم لا تهين. لا تقاطعني. لو أنت تسمع أكثر مني. أقول لا تقاطعني. يلا أكمل كلامي. أكمل بدون أدب. 5 دقائق أتكلم. 10 دقائق. تتكلم 5 دقائق. لا تقاطعني إطلاقا. إذا قاطعتني تعرف ماذا تفعل. أكمل بأدب. إذا كان الهدف من المناظرة هو معرفة الحقيقة ومعرفة أن إخواننا أهل السنة الذين طبعا لا يمثلهم البلوشي، لأن البلوشي على المذهب الوهابي السلفي، أما المذاهب السنية وهي مذهب الإمام الشافعي، مذهب الإمام مالك، مذهب الإمام أحمد بن حنبل، مذهب الإمام أبو حنيفة، هؤلاء المذاهب الأربعة هي المذاهب السنية الشائعة. وأما هو فلا يقول هو على أحد هذه المذاهب حتى يمثل أهل السنة. نحن الإمامية الجعفرية الاثنى عشرية وإخواننا أهل السنة على وفاق لله الحمد، ونطلب التقارب ونطلب الأخوة ونطلب الاتحاد ضد المؤامرات التي تحاك ضد العالم الإسلامي وضد الحرب الصليبية التي تخطط للعالم الإسلامي. أما من يخدم الاستعمار والاستكبار العالمي وأعداء الإسلام من حيث أنه يريد أن يفرق بين المسلمين ويريد أن يبحث. هذا هو الموضوع في المداخلة في تحقيق. قلت لا تقاطعني. أكمل 5 دقائق. أنا لم أكلمك كلام. أكمل كلامي ثم نبدأ. فإذا كان الهدف من اللقاء هو التقارب والبحث عن الحقيقة، فأنا مستعد أن أصرف أكثر من ساعة وساعتين و10 ساعات في سبيل الوصول إلى الحق وفي سبيل التقارب بين السنة والشيعة وفي سبيل شد قلوب الجميع يدا واحدة. أما إذا كان الهدف من اللقاء أمور أخرى، يعني هو مجرد هذا الذي ابتدأنا به الآن، هذا لا يستحق النقاش. هذا الشيء ليس هدفا، لا يستحق النقاش. سأقول الأخوة المتفضلون في القناة المستقلة اتصلوا بي بعد الإفطار، يعني قبل تقريبا 2 ساعة، وقالوا نطلب منك الحضور
حوار للمناظرة بين السنة والشيعة، لم يحددوا أي موضوع. طبعا الموضوع بين السنة والشيعة يبتدئ الخلاف الجوهري في الإمامة، هذا الذي نعلمه. نعم. فبما أن الخلاف الجوهري لابد أن نمر عليه ولو مر سريع، على الأقل ثلث ساعة ربع ساعة، ثم ندخل بعد ذلك في الموضوع الذي تريدون أن نفرعه، أي موضوع كان. طيب. أي موضوع كان. أحسن. لا، على شرط أن نمر على الأقل ربع ساعة ثلث ساعة في موضوع الإمامة الذي يرفض أن نناقشه فيه، ثم بعد ذلك نفرع. أوكي. طيب تفضل 6 دقيقة تكلم. تفضل. أولا هو لا يعلم إلى الآن أن مذاهب الأربعة مذاهب فقهية. مذاهب الأربعة حنفية شافعية مالكية حنبلية ليس مذاهب عقدية، إنما مذاهب فقهية، وفرق بين المذهب الفقهي وبين المذهب العقدي. وكل هذه المذاهب أبو حنيفة رضي الله تعالى عنه كان على مذهب السلف، والشافعي هكذا، ومالك هكذا، وأحمد بن حنبل هكذا. ولكن الآن ليس موضوعنا هذا، ويطلب التقارب. هذا من خدائهم ومكرهم على المسلمين. هم لا يريدون التقارب، إنما يريدون نشر شركهم وبدعتهم وزندقتهم بين المسلمين، كما سمعنا بارح بالأمس أن القرآن محرف، أن الذين حرفوه أبو بكر وعمر وعثمان وجل الصحابة. إذا هم يريدون نشر هذا الزندقة بين المسلمين باسم التقارب. لو كان هناك تقارب فعلا لبدأ هذا التقارب في إيران، حيث لم يقتلوا علماء السنة، لسمحوا لهم ببناء المساجد، لشاركوهم في الحكم. إذا التقارب يبدأ من إيران، حيث الدولة الشيعية هذه شلشلة نعرفها من أخزم. وأما يتهمني بمن يخدم بأعداء الإسلام والمسلمين، هم الذين وقفوا مع أمريكا ضد المسلمين في أفغانستان، وقفوا مع الروس ضد شيشان، وحتى مع الهند ضد كشمير، وسوف يقفون مع أمريكا ضد المسلمين في العراق. ولكن هذه موضوع سياسية ليس موضوعنا. الموضوع أولا الخلاف بين الشيعة والسنة ليس في الإمامة، هذا اختزال للموضوع. الخلاف بين المسلمين السنة والشيعة وخلاف في التوحيد. نحن نعتبرهم عقيدتهم عقيدة شركية خارجة عن التوحيد، فهذا الذي نناظرك في التوحيد. نعم، نناظرك في التوحيد. الشيعة اليوم نناظرك في التوحيد. الشيعة الإمامية اليوم إذا نناظرك في التوحيد. إذا نبدأ بالتوحيد. طيب إذا لا خلاص. أوكي. ما معنى التوحيد عندك؟ لا لحظة حتى نتفق. لا معنى المشاهدين. نتفق بالتوحيد. لا طيب. ما معنى التوحيد؟ طيب لحظة. إذا تراضيتم على أن يكون الموضوع بالتوحيد كويس، هذا خلاصة طيبة. ولكن بماذا نستشهد؟ إذا استشهدنا بالآية ولذا لا لحظة بعد. حجية القرآن أهم. لا لحظة. هل القرآن حجة بين المسلمين أم لا؟ هذا أهم. طيب ما احنا الآن هو قال لك إذا كان احنا عايزين نوصل أنا أخيره بين الموضوعين، إما في التوحيد إما في حجية القرآن. في التوحيد. نبدأ بالتوحيد. طيب ماشي. قابلين بالتوحيد. ماشي. طيب أنا عاوز أسأل المخرج، أنا أستاذن منكم حاجة. ماشي. من ساعة وشوية في 3 مكالمات هاتفية، من ساعة وشوية أخذوا الخطوط واحتجزوها علينا. ماشي. إن أردتم أن نعطيها من الفاتورة بحيث نأخذ من دقيقتين يتكلموا دقيقتين ونرجع للواحد، عشان واحد من قم من إيران يكون متصل فاتورة كبيرة، وواحد من المغرب فاتورة كبيرة، واخ من السعودية فاتورة كبيرة. أحسن نديهم كل واحد دقيقتين. أرجوك نعم. لا تظلمني في الوقت أولا، وكلهم يتكلموا بنفس الموضوع، لا يشتتونا. اليوم مش نحن اتفقنا على موضوع التوحيد يعني أنا وهذا ظلم له بكم طبعا، وإلا أنا الكلام الذي أريد أن أناقش به هو الإمام، لأن هذا هو الأصل الحقيقي. أبو منتصر نعم. أنا عندي اقتراح لك كوسيط يعني. نعم. ما رأيك لو تركنا فرصة للأستاذ 24 ساعة؟ لا أقبل ذلك، لأن الموضوع الإمام 5 جلسات. لا أكمل لك. أنا أكمل لك حاجة بس. أكمل لك فكرة. نعم. بما أنك كنت على دراية بموضوع الإمام امبارح كنا نناقش فيه، بقيت منه جزئية مهمة. تسلسل الأئمة ال12 من المصدر الشرعي، وأين اختفى الإمام الثاني عشر، وما هو وضعه. المهدوية. فلعل هذه هذا نناقشه في باب المهدوية جلسة. لا أنا أبتدئ حوار اتفقنا بالتوحيد بعدين يتكلم. المشكلة إنه هو لا طيب خليها بكرة هذه لا إما بالتوحيد كمقدمة ثم مثل ما تفضل نبدأ بالحديث حول هذا الموضوع. لا أنا لا أقبل ذلك. الحوار موضوع واحد، 10 موضوعات ما يخفي. طيب ممكن أتكلم إما في التوحيد ربع ساعة في هذه المقدمة، إما في التوحيد إما في حجية القرآن. أنت تفكر بالتوحيد. الإمام موضوع شائك. أنا مستعد 5 جلسات أبو منتصر. طيب أوكي لحظة يا أبو منتصر، إذا اقتضى الأمر أنا هحكم السادة المشاهدين، هخليهم يتصلوا بنا الآن، أفتح عليهم الخطوط كلهم وأقول لهم شايف
نحن الذين نناقش مش مشاهدين. ما لكن شركاء محترمين معنا. هو قبل بالتوحيد. أنا أقبل بكل الأشياء، ولكن أقول لابد من أنا لا أقبل. أنا ما طيب أوكي. طيب أقول لك حاجة نحن نقول التوحيد، لكن نعطي لكل منكم مقدمة من 10 دقائق فقط. مقدمة حرة في الموضوع. مقدمة حرة في الموضوع 10 دقائق لك ولا؟ ثم أنا لا أناقش إلا التوحيد. لا تعلق على المقدمة في 10 دقائق تبعه، تعلق على ما يكون. لأن التوحيد لكم فيه إشكال لأنكم مجسمة، نحن غير مجسمة. هذا يظهر. هذا يظهر. الآن يظهر. أوكي. إذا أعزائي المشاهدين اتفقنا حنبدأ 10 دقائق مرافعة أولية، مقدمة مفتوحة للدكتور عبد الحميد، يكون بعدها تعقيب من 10 دقائق لأبو منتصر اللوشي. قبلها نفضي هالثلاث خطوط اللي عندنا عشان ننتظروا كثير. إذا الأخ المخرج ينبهني إذا ما زالوا موجودين. الأخ من قم أولا. من هو الأخ من قم؟ شيخ علم حيقول لنا اسمه من قم. تفضل يا شيخنا في قم. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. من معي يا أخي؟ معكم الشيخ زكريا بركات اليمني، من طلاب العلم القاطنين في قم المقدسة بإيران. طيب لحظة بس، خلي الأخ يوسف يقرب لي قرب خالص هنا على الكرسي هذاك الصغير حتى أبو منتصر يكون سامع تماما كلام الشيخ زكريا بركات من طلاب العلم في اليمنيين المتفرغين للعلم في قم. نعم. طيب شرفت يا شيخ أبو زكريا. شيخ زكريا ندفع صوت زيادة بالله الآخر، احنا نأكد نطمن عشان صوتك يكون مسموع للشيخ أبو منتصر. تفضل. أولا أحيي جميع العاملين في هذه القناة المحترمة، وبالذات المقدم الكريم الدكتور الهاشمي، وأحيي الطرفين المتناظرين بتحية الإسلام. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الكلام المهم في مثل هذه المناظرات التي تمثل ظاهرة علمية ثقافية حضارية هي أن تؤدي إلى معرفة الحقيقة، والحقيقة أمر مقدس عند جميع العقلاء. لذلك أحبذا أن تكون هذه المناظرة تمشي وتسير في جو من الأدب والأخلاق بمجسم سيرة النبي الأعظم صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله. النقطة الأولى التي أريد أن أشير إليها، باعتبار أنه الموضوع بعد لم يبدأ، أرى أن أشير إلى بعض النقاط التي أثارها الشيخ أبو منتصر من قبيل قوله بأن المساجد السنية والعلماء في إيران مظلومون وما أشبه ذلك. أريد أن أنطلق من نقطتين مختصرتين، وإذا كان هنالك وقت يسمح لي الإخوة لأتكلم عن نقاط أخرى أيضا. لقد ذهبت إلى مدينة بندر عباس بنفسي، ودخلت أحد المساجد السنية في ذلك أو في تلك المدينة، وصليت فيها الظهر والعصر، وقلت لصاحبي تعال بنا نناظر أهل السنة في هذا المسجد. فقال لي لقد منعنا المسؤولون الشيعة عن ذلك. قلت له عجبا، كيف يمنع الشيعة من المناظرة في مسجد سني في بلد شيعي؟ فقال لي ذلك لئلا تنتهك حرمة أهل السنة ولأن يشعروا بحريتهم الكاملة في إيران. هذه نقطة. النقطة الثانية، حدثنا الشيخ الثقة جعفر الهادي حفظه الله تعالى عن شيخه الشيخ الجليل آية الله جعفر السبحاني أنهم عندما كانوا يصوغون دستور الجمهورية الإسلامية كان يحضر بعض علماء السنة من جنوب إيران ليصوغوا الدستور الإسلامي للجمهورية الإسلامية. هل هنالك حرية يعيشها مسلم كما يعيش مسلم في إيران؟ هذه نقطة. النقطة الثانية، أريد أن أعرج على موضوع أمس الذي كانت المحاورة تدور فيه على عنوان المؤامرة. أنا أقترح أن نغير هذا العنوان ولا نسميه المؤامرة، فلنلتزم بما جاء في الأحاديث الشريفة، لأنه قد ورد في الحديث الشريف الصحيح سندا ومتنا
عنوان الغدر، فلتستمع إلى هذا الحديث ولتستمعوا إلى هذا الحديث، وخصوصا أخي الشيخ أبو منتصر. روى الحاكم في المستدرك بسنده عن علي رضوان الله عليه قال: إن مما عهد إلي النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن الأمة ستغدر بي بعده. قال الحاكم: هذا حديث صحيح الإسناد ولم يخرجه أي البخاري. هو يقول وقال لحظة يا أخي، لحظة. هو يقول إنه الوصف الأصح لما جرى في السقيفة هو الغدر وليس المؤامرة، ويروي حديثا عن علي بن أبي طالب أن النبي علمه أن الأمة ستغدر به. تفضل. نعم. قال الحاكم: هذا حديث صحيح الإسناد ولم يخرجاه أي البخاري ومسلم. وقال المحقق بالأصح قال الذهبي في كتابه تلخيص المستدرك: صحيح، أي أنه صرح بصحته أيضا. وكذلك هنالك حديث في نفس المستدرك في نفس الكتاب يروى عن علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه بسنده عن حيان الأسدي: سمعت عليا يقول: قال لي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الأمة ستغدر بك بعدي، وأنت تعيش على ملتي وتقتل على سنتي، من أحبك أحبني ومن أبغضك أبغضني، وإن هذه يعني لحيته، وإن هذه ستخضب من هذا يعني لحيته من رأسه. قال الحاكم: هذا حديث صحيح. وقال الذهبي أيضا في تلخيص المستدرك أنه حديث صحيح. هذه الأحاديث أيها الأخوة المصدقون بما يروى عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تصرح بأن هنالك ذكرا سيقع على هذا. يسألك يا شيخ زكريا، يسألك هل تعرف أين في الحاكم حتى يعود إليه بعد البرنامج؟ سأذكر لك الجزء والصفحة ورقم الحديث أيضا. نعم. الحديث الأول الذي قرأته باللفظ الأول موجود في المجلد الثالث الصفحة 150 برقم 4676.274 من طبعة دار الكتب العلمية بيروت. أعد المعلومات. رقم الحديث كتاب. نعم، كتاب المستدرك للحاكم النيسابوري، طبعة دار الكتب العلمية بيروت، المجلد الثالث صفحة 150 برقم 4676.274. ولو أرادها أن أقرأها بالإيرانية أقرأها أيضا بالإيرانية. لا بس كفاية. جيد. والحديث الثاني الذي هو بلفظ آخر مروي في المستدرك أيضا موجود في المجلد الثالث منه في الصفحة 153 برقم 4686.284 من نفس الطبعة. هذه الأحاديث صريحة جدا وهي صحيحة السند أيضا، ولم أذكر حديثا من كتب الشيعة فإنها كثيرة متواترة في هذا المعنى. أين غابت هذه الأحاديث عن شيخنا أبو منتصر وهو يريد أن يبحث عن تاريخ الإسلام ويريد أن يقول أن المؤامرة لم تكن ولم تقع؟ طيب شيخ زكريا أنت الآن أخذت عندي 7 دقائق. سؤال أخير في 30 ثانية. إذا أنت تقول إنها كانت أكبر من مؤامرة، إنها كانت غدرا بالإمام علي. نعم. هكذا هذا يعني خلاص النقطة هنا أنها كانت شأنا أعظم وأخطر من مؤامرة، كانت عملية غدر بالإمام. يعني ممكن أن نقول هكذا، لا أقصد أن الغدر أكبر من المؤامرة، أقول نغير العنوان ونأتي بعنوان أدق قد ورد أيضا في الأحاديث الشريفة. طيب. هو عنوان الغدر. أظن الغدر أعلى، أظن الغدر أشنع من المؤامرة. لكن أنا أشكرك على كل حال، يعني صبرت في الاتصال الناس لأنه 7 دقائق والإخوان لسه ما بدوا. وأنا أقول للأخ المخرج أنه خلينا الآن شوي من التليفونات لأنه عايزين ناخذ الجماعة هنا، بس نكمل الجماعة اللي كانوا منتظرين من 1.5 ساعة فقط رجاء. الشيخ زكريا شكرا، كمل معنا الحوار. شوفوا يأتيك رد ما قلته بعد في لما تيجي حصة الشيخ أبو منتصر البلوشي. لا ناخذ المغربي لأنه الأخ أبو يحيى من المغرب. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. واخفض صوت التلفزيون حتى أتمنى أن يكون الصوت واضح. صوتك واضح خاصة لو وطيت صوت التلفزيون.
إن شاء الله تعالى حفظكم الله. أولا أنا ألتزم بموضوع المناظرة اليوم الذي أعلنت عنه قناة المستقلة، ونسأل الله سبحانه وتعالى لها الاستمرار الدائم، وهو قضية ادعاء المذهب الشيعي بتحريف القرآن. فلا أدري هل مداخلتي الآن أم أنتظر؟ هو لا، نحن طبعا لأنه احنا علمنا امبارحة واليوم حنعدلها شوية، بس على كل حال ما دامك صبرت الساعة ونص كل كلامك سوف يعني ناخذ علما به، لكن لن نناقشه إلا عندما نأتي سوية إلى هذا الأمر. الآن حنناقش، غالبا حنبدأ الإخوان اتفقوا عنده بالتوحيد بعد مرافعة أولى. لكن حفظكم الله لأنه نحن أعددنا لقضية التحريف بالقرآن كما أعلنت عليها قناة المستقلة. صح، وإحنا معترفين وقلنا الظروف والملابسات المناظر الجديد. طيب قول مدام عن 7 دقائق. حفظكم الله أنا أعطي إن شاء الله. أنا أرجو من الدكتور عبد الحميد أن ياخذ لك ورق، نعطيك ورق حتى تاخذ نوت يعني بما أعطينا. شوفوا اللي كان عندكم ورق إضافي أبيض كويس، يعني على الأقل الروح الإيجابية في تبادل الورق بين أبو منتصر ولا عبد الحميد. لا كله طيب تفضل أخي الحبيب الهاشمي، أتمنى إعطائي وقت حتى لو كنت سأنتظر 7 دقائق مثل شيخكم. نعم إن شاء الله تعالى حفظكم الله. طيب أولا نحب أن نقدم الشكر إلى الشيخ التيجاني، لأنه البارحة أظهر حقيقة موقف الشيعة من الصحابة بدون إخفاء وبدون تقية وبدون كذا، نحن نشكره على ذلك. فأتمنى أن يكون شاهد حلقة البارحة الشيخ القرضاوي والإخوة في حماس وكل من يدعو للتقارب ليعلموا مذهب الشيعة في هذه المسألة. ثانيا أولا نقول التقية واجبة، من تركها كان بمنزلة من ترك الصلاة. هذا موجود في كتب الشيعة في الكافي في الأصول. طيب كذلك عن أبي عبد الله قال إن 9 أعشار الدين التقية ولا دين لمن لا تقية له. هذا موجود في أصول الكافي الصفحة 220. هذه المقدمة كان لابد من طرحها حتى نبين مسألة الاختلاف، لأن ربما بعض من المشايخ يقولون نحن نعتمد فقط القرآن الموجود عند المطبوع طبعة آل سعود كذا نعتمدها، فلذلك نحب أن نبين هذه النقطة واضحة جلية. أول امبارحة سألني أخي الحبيب الهاشمي هل عندي أي دليل من كتاب للخميني في قضية تحريف القرآن. طيب نقول في كتاب كشف الأسرار الصفحة 114 يقول إن الذين لم يكن لهم ارتباط بالإسلام والقرآن إلا لأجل الرئاسة والدنيا، وكانوا يجعلون القرآن وسيلة لمقاصدهم الفاسدة، حرفوا هذا الكتاب السماوي باسم الإمام في القرآن، مسحوا هذه الآيات منه وألصقوا وصمة العار على حياة المسلمين. هذا موجود في كشف الأسرار. من كتاب كشف الأسرار من الكاتب؟ للخميني. نعم. كشف الأسرار الصفحة 114. نعم هذه مسألة. طيب ننتقل إلى الأمر الثاني. يقول ثانيا لقول البعض أن بعض علماء الشيعة أنكروا التحريف، فنرد عليهم. نعمة الله الجزائري يقول قال والظاهر أن هذا القول إنكار تحريف القرآن إنما صدر منهم لأجل مصالح كثيرة، منها باب سد الطعن على المذهب، وهذا موجود في مقدمة الأنوار النعمانية. وقال العالم أحمد سلطان في كتاب تصحيف الكاتبين الصفحة 18 قال الذين أنكروا التحريف في القرآن لا يحمل إنكارهم إلا على التقية. طيب وقال الشيخ المفيد إن الأخبار قد جاءت مستفيضة عن أئمة الهدى من آل محمد صلى الله عليه وسلم. لحظة في واحد في مراكش ما يعرفش لا الشيخ المفيد ولا وزنه في المذهب. مين الشيخ المفيد ده؟ الشيخ المفيد هو الذي له كتاب أوائل المقالات، وهذا موجود في صفحة 91. يعني هو مرجع سني ولا شيعي؟ لا مرجع شيعي. أنا لا الناس ما فاهمين. أيوة. أنا لا أحب أن أستشهد بكتب السنة، لأن كما ذكرت أول امبارحة حينما نريد الاستدلال على قوم من الأقوام فإننا نأتي بكتبهم المعتمدة. طيب ماذا يقول في هذا الكتاب؟ ماذا يقول؟ كمل الاستشهاد بعد نعم. ويقول كذلك نعمة الله الجزائري في الأنوار النعمانية الجزء الثاني الصفحة 357
إن تسليم تواتره عن الوحي الإلهي وكونه الكل قد نزل به الروح الأمين يفضي إلى طرح الأخبار المستفيضة بل المتواترة الدالة بصريحها على وقوع التحريف في القرآن كاملا ومادة وإعرابا، مع أن أصحابنا قد طبقوا على صحتها والتصديق بها. إذن هذه موجودة في الأنوار النعمانية الجزء الثاني صفحة 357. لذلك أتمنى من المحاورين والمشاركين حفظهم الله جميعا أنهم حينما يأتوا بالأدلة أن يكونوا مثلنا، نحن نأتي بالصفحة بالرقم، نأتي بالكتاب، اسم الكتاب، صاحب الكتاب، هكذا يكون وجه الاستدلال حتى نستطيع أن نصل يعني نصل في البرنامج إلى حل. طيب لا خلاص، يعني أظن أنت عملت نقطة واضحة. نعم. إذا دقيقة واحدة فضل حفظك الله. دقيقة واحدة فضل. دقيقة واحدة حبيبي الهاشمي حفظك الله، وأرجو أن تسجل نقاطي. أريدك أن تسجل نقاطي حفظك الله. أنا قاعد أسجل. نعم. سجلها. عندي أسئلة هنا حفظك الله للسيد الموجود معكم الآن، الدكتور عبد الحميد. الدكتور عبد الحميد. نعم. لو أن هذا القرآن قرآنكم فأين سنده من طريقكم؟ أنا أريد سند القرآن عند الشيعة، هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية، إذا كنتم تقولون بأن القرآن غير محرف، لماذا لا تكفرون أصحاب هذه الكتب وهؤلاء العلماء تكفرونهم وتتبرؤون منهم، تقولون هؤلاء الناس قالوا بكذا وكذا لذلك نحن نكفرهم؟ أو يكون السؤال، فإذا تعذرون الذين يشتبهوا في الطعن في الثقل الأول وهو القرآن، فهل تعذرون الذي يطعن بالثقل الثاني وهم أهل البيت ويعتدي عليهم ويقتلهم، أم أن أهل البيت أهم عندكم من كلام الله وكتابه؟ فهذه نقطة. القرآن تواتر عن طريق أهل السنة، فكيف تثقون بتواترهم إذا كنتم أنتم تقولون أن أهل السنة ليسوا على المذهب الصحيح؟ فلماذا تنقلون القرآن عنهم وتصدقونه وتجعلون ذلك حجة؟ إذن هل تستطيعون أن تأتوا بعالم سني واحد قال بتحريف القرآن؟ أريد عالم سني واحد فقط، وأسمعكم قول الدكتور عدنان الوائلي وكيف يقرأ القرآن. فالدكتور عدنان الوائلي معروف وهو بالكويت، وأسمعكم ماذا قال في القرآن الكريم. انصت معي أخي الحبيب. من هو سؤال مشروع؟ من هو الدكتور عدنان الوائلي؟ قالك لا يعرفه. هو كمان نحن عندنا الحق عند سؤال مشروع. من هو؟ لا لكي نحتفل، ولكن لكي نجدد العهد بالولاية بسيدي ومولاي أمير المؤمنين علي بن أبي طالب سلام الله عليه. عندما نزلت الآية يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك في علي وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. طيب. حفظك الله. هذا الدكتور عدنان الوائلي كويتي هو، وهكذا يقرؤون القرآن. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك في علي. طيب، إذا الأخ عدنان الوائلي يسمع فينا، أنا أرجوه أن يبعث لنا فاكس ولا إيميل، لأنه حتى بس يوضح وجهة نظره في هذا الحديث، لأنه قد يكون الشريط مدسوس عليه أو مدسوس عليه، فحق الرد والتوضيح مكفول له بدون تحفظ. نرسل لكم الشريط كامل حفظكم الله. طيب شكرا. وصل خلاص. لا تجاوزت الوقت. أشكرك، تجاوزت الوقت. شكرا جزيلا لك. آخر الخط الثالث اللي هو الوحيد عشان نجي للدكتور. من هو الخط الثالث؟ ما اسمه؟ من الأخ من المملكة من أين؟ مرحبا. تفضل. هي معايا بس ما قاعد معايا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. يا أخ دكتور محمد، ترى صار لي ساعتين على الخط. أنا من البحرين، الخطيب محمد الماضي. أنت مش شاركت معنا في الجزء اللي فات؟ نعم شاركت معنا في الجزء الأول، لكن تفضل ما مشكلة. يلا تفضل. شاركت معنا في الجزء الأول من السهرة. تفضل. زين، عطني 7 دقائق. 7 دقائق. الآن الساعة
12 وربع عندك. الانتظار معكم كلفني ما يقارب من $200 يا دكتور. وطي صوت التلفزيون، وطي صوت التلفزيون تماما. الآن الساعة 12 وربع توقيت البحرين، عندك لحد 12:22 دقيقة. تفضل. والصلاة على رسول الله وآله الهداة. السلام عليكم جميعا وبعد. أبو منتصر، أرجوك أن لا تقاطعني ولا تنهى عن خلق وتأتي مثله. طيب أخي الدكتور هاشم، تفضل. قال البارحة الشيخ البلوشي كان دليله قول الحسين: اللهم فرقهم تفريقا ومزقهم تمزيقا ولا ترد الولاة عنهم أبدا إلى آخره. وقال إن الحسين قال هذه في الشيعة. يا أخ بلوشي، كن واقعي. الحسين قال هذا القول ظهر يوم عاشوراء سنة 61 في كربلاء، ويقصد أهل الكوفة الذين كاتبوه للبيعة، وثم انقلبوا عليه وشايعه بنو أمية بعد أن غرتهم الأموال، فصاروا مع الذين يرون حق الخلافة والإمامة في بني أمية بعد عثمان رضي الله عنه، أن أخذوا الشورى طريقا لهم فصاروا مع الذين يرون حق الخلافة والإمامة في بني أمية بعد عثمان رضي الله عنه. وأما شيعة علي والحسن والحسين الذين صمدوا وثبتوا على الحق ومبدأ الإمامة في علي وأبنائه ولم تغرهم الأموال ولم يوقفهم السيف، فقد أخذهم ابن زياد إلى السجون، ومن نجا خرج من الكوفة لنصرة الحسين. كن صادقا في قولك دقيقا في أدلتك ولا تغر الناس لغير الواقع التاريخي. أما ما استشهدت به عن الإمام زين العابدين والإمام الباقر والإمام الصادق عليهم السلام، أقول ما هو أجد. قالوا إن لنا شيعة لو قطعناهم إربا ما ازدادوا إلينا إلا حبا، ولنا أعداء لو أسقيناهم العسل المصفى ما ازدادوا إلينا إلا بغضا. فشيعتهم إلى اليوم لم يوالوا الحكام الظالمين، وليست فتواهم $1 ولا بدرهم ودينار، ولا يسلكون مع الأمركة الغربية. الأخ بلوشي، من خلال متابعتي لتصرفاتك في هذا البرنامج أراك حينما يتصل متداخل وتعرف أنه شيعي تؤودك الهلوسة ولا مبالاة بحق المتصل وحق المشاهد، حيث يعلو صراخك قاصدا بذلك منع وصول المتداخل الشيعي أو صوته إلى المشاهدين. وأراك تطلب الدليل، وإن وصلك الدليل إن كان من كتب السنة في حق الإمامة وحق الإمام علي قلت هذا غير صحيح، وإن كان الدليل من كتب الشيعة قلت ليس صحيح، وإن جاءك من القرآن والسنة تعمل بالتأويل المنحرف الذي لم نعرفه في لغة العرب. إذا ليس هناك تاريخ ولا أمة بل ولا محمد وأبو بكر وعمر وعثمان رضوان الله عليهم ومعاوية ويزيد وبنو أمية وابن العباس، ثم الحكام الذين تحكموا في رقاب الناس. وليس هناك مناقش في عصرنا غيرك للحلبة بطلا وقنديل. والحمد لله رب العالمين أن 90% من إخواننا السنة في البحرين مستائين منك ومن موقفك، حيث العالم الإسلامي الآن في مواجهة مع الاستعمار الأمريكي الإسرائيلي وأنت ترجعنا إلى الوراء. أخي بلوشي، أما قولك أن الشيعة عبدة للقبور، ما رأيك أن الإمام الأعظم أبي حنيفة النعمان له قبر وضريح يزار لليوم في بغداد، وزواره السنة الحنفية ويصلون في حرمه ويقبلون قبره ويأتونه من كل الفجاج في الأردن وفي مؤتة قبر الصحابي الجليل جعفر الطيار، وقد أقامته الدولة وأنفقت عليه الأموال الطائلة، ويزوره المواطنون من كل جغرافية الأردن. في المغرب قبر محمد بن إدريس مؤسس الدولة الإدريسية، وأقامته الدولة وأنفقت ملايين الأموال وبالغت في زخرفته، ويزوره المعتدة ويدعون الله عنده ويصومون ويعتكفون في أوروقته. وفي سوريا قبر ابن عساكر الإمام والبحاثة، وقبر قابيل وهابيل وبلال مهدن الرسول، وقبر زكريا في المسجد الأموي بدمشق، ويحيى بحلب، وصلاح الدين بدمشق، وفي وسط الهند ومصر، وكثيرا من الأقطار العربية بها من الأضرحة الذي يزورها إخواننا السنة ويصلون في تلك المساجد التي بها القبور. إذ ليس مذهب الشيعة الذي يجيز زيارة الأولياء والوقوف عند تاريخهم قليلا والتأمل والذكرى. هناك أقوال للعالم الإسلامي أن البلوشي لا يكفر الشيعة الإمامية
فقط بل جميع المذاهب الإسلامية. وبالتالي أسأله ما هو دينه ومذهبه؟ وقد اتفق المسلمون على قول الرسول الأعظم: ألا نهيتكم عن القبور ألا فزوروها فإنها تذكركم بالقيامة. ثم أن البلدان المذكورة ليست إسلامية، أم يبنون ويعمرون قبور الأولياء الصالحين دون الرجوع إلى العلماء وأهل الاختصاص والمفتين، أم أن العلماء في هذه الدول التي تقام فيها الأضرحة وهي غير شيعية علماء يرون الحرمة، وبالتالي فسكوتهم خوفا وضعفا، وبالتالي هي التقية، هم ينافقون الحكام وبالتالي فهم عندك كفرة لا ينطقون الحق، وأنت عليهم حجة، أو ابن تيمية أو ابن حجر العسقلاني أو محمد بن عبد الوهاب وهكذا. والآن اسمع ما يقول الإمام الشافعي في كتابه المناقب: ماتت فاطمة ودفنت ليلا. اسمعني، بقيت دقيقة. لم يشيعها إلا علي. بقيت دقيقة يا أخي. لحظة واحدة بس. والآن اسمح لي، الإمام الشافعي في كتابه المناقب: ماتت فاطمة ودفنت ليلا ولم يشيعها إلا علي و7 نفر. فلما علم عمر رضي الله عنه أوشك بعضهم بعلمه أن ينبشوا قبرها، يقول: ماتت وهي غضبان عليهما وقالت لهم: أما سمعتما من أبي يقول: فاطمة بضعة مني، من آذاها فقد آذاني. فقال عمر: اللهم نعم. فحولت وجهها إلى الجدار وقالت: اللهم اشهد عليهما أنهما آذياني، والله لا أكلمكم الفصيح من رأسي حتى ألقى أبي وأشكوكما إليه. أبو الحسن الشافعي في المناقب صفحة 446. أما أنت يا أخ بلوشي، أنت من أصدقاء الدرهم في زمانه والريال من الخزانة ومن شيعة دينار في غير أوانه. وأخيرا أقول: أنت مصاب بداء العبنة، فعليك بدواء مار الرجال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشيعة من أهل البيت ما شاء الله، تسلم بالأدب يا خطيب هذا الماضي، الذي تعلمتموه من أهل بيتكم يا شيخ الخطيب الماضي، وأهل بيت الإسلام بريئين منكم. يا شيخ الخطيب، وهذا الاتهام تتهمونه سيدنا عمر. طيب يا شيخ الخطيب، من الله ما تستحقون ولا تستحقون الجواب. قال كلامه مش طيب، خلاص أنا حبيت أقول له: عرفتم ما أنا عليكم ماء الرجال؟ هذا الذي يتهمونه سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه في كتبهم أنه كان مبتلى بداء الرجال. طيب لحظة، وهذا أنت تسمح له يتكلم؟ أنا ما فهمت. لا اسمع، أنا أعطيته كلمته يتكلم مع الناس، ما أقول لك ماشي. لا أنا أحب يتكلم والناس يفهمونهم. أنا أحب خلي يصبوا ويشتموا. بارها تيجاني خدمنا أكثر من أي وهذا معليش، هذا مذهبهم، كتبهم مليئة بذلك. ولكن الآن وقتي. الآن لحظة، جاء وقتي ولا دقيقة بس. الآن أنتوا الاثنين دكتور عبد الحميد دكتور منتصر بلوشي اتفقنا على مرافعة على كلام الأخ. لا أنا أقول لحظة بس، قلنا مرافعة من 10 دقائق. قبل المرافعة لا لحظة، هي نفسها المداخلة الأولى تختار فيها، تقول فيها ترد أو تعطي مرافعة. فال10 دقائق الأولى بخيار، إما واحد منكم إما تحب يبدأ الدكتور عبد الحميد بعد، أو لا، أو نعمل قراءة على الهواء. أنا هذا الذي أناقشه الذي سمعته. خلي لي على الوايد شوط بسرعة لو سمحت حبيبي، وتعالى عشان دكتور عبد الحميد لو سمحت حتى نطمئن لكل شيء. بصراحة خلينا نعمل هذه على الهواء ذاته ونختار بيناتكم الاثنين، لأنه امبارح أنا بصراحة ما عاوز ثاني مراسلات على الحياد وما الحياد. لحظة بس، قرب يا حبيبي لو سمحت. هذا واحدة فيها اسم الدكتور عبد الحميد وواحدة فيها اسم أبو منتصر بلوشي. ولا نعمل لي الوايد شوت، وين الأخ مخرج؟ اختار لي واحدة من هذهم عشان نشوف اللي يبدأ، اللي حطلعه هو اللي حيبدأ. شوفوا اللي من اللي حيبدأ. الدكتور عبد الحميد. الدكتور عبد الحميد بالقرعة. إذا يبدأ، والآن الساعة بتوقيت لندن نعتمد توقيت 9:25 دقيقة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين الذين ساروا بهديه وكانوا له كظله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أولا، الخلاف الأساسي بين الأخوة أهل السنة وشيعة أهل البيت عليهم السلام هو قضية الإمامة. ولكن قبل أن أبدأ بمقدمة حول هذا الموضوع، أريد أن أبين أنه أي موضوع يحب أن يناظرني به الأخ البلوشي من السلفية الوهابية أو من الأخوة أهل السنة، أنا مستعد أن أناظرهم به إلى أي وقت وإلى أي ساعة. هذا الأمر الأول. الأمر الثاني،
أن الخلاف الجوهري الذي هو قضية الإمامة، هناك مسألة قبل أن نبتدئ من هو الإمام بعد رسول الله صلى الله عليه وآله، نسأل هذا السؤال: هل أن أمر الإمامة أمر إلهي أم أمر بشري؟ يعني هل أن الإمامة البشر هم الذين يعينون الإمام أم الله تعالى هو الذي يعين الإمام؟ لابد أن نعرف أن كل شيء من أمر الله لا يتدخل به البشر، حتى ولو اجتمع كل البشر لو تشاوروا وقالوا نريد أن نعين زيدا نبيا لا يكون ذلك. لماذا؟ لأن النبوة أمر الله، فكل شيء هو أمر الله لا يحق للبشر أن يتدخلوا فيه. فإذا أثبتنا من القرآن بأن الإمامة هي أمر الله، فإذا لا يحق للبشر أن يتدخلوا لا شورى ولا غير شورى. كل النظريات التي تخالف القرآن تتبخر. فهذا هو السؤال الجوهري. قبل أن نقول من هو الإمام لابد أن نحدد أن الإمام أمر الله أم أمر الناس، لأن الآية تقول وأمرهم شورى بينهم. أمر المؤمنين شورى بينهم وليس أمر الله، أي أن المؤمنين لو اجتمعوا وتشاوروا لا يستطيعون أن يقولوا نحن نريد أن نبدل صلاة الصبح بدل ركعتين إلى 3 ركعات. لماذا؟ لأن هذا أمر الله. لا يستطيع لو كل البشر اجتمعوا وتشاوروا لا يستطيعون أن يعينوا نبيا. لماذا؟ لأن النبوة أمر الله. فإذا قرر القرآن أن الإمامة أمر الله، إذا كل النظريات تتبخر، ولا بد أن نأخذ هذا الإمام الذي عينه الله والذي بينه الله والذي هو أمر الله. فإذا نريد أن نفصل في بداية الأمر في هذه القضية. الإمامة أمر الله. لو عندما نسأل الأخوة من أهل السنة ما هو دليلكم على أن الإمامة شورى؟ هل هناك آية تقول أن الإمامة هي شورى؟ هل هناك حديث يقول أن الإمامة شورى؟ لا ليس لهم آية ولا حديث تقول أن الإمامة شورى. هذا أولا. إذا نسأل أتباع أهل البيت، شيعة أهل البيت عليهم السلام، ما هو الدليل على أن الإمامة شورى، على أن الإمامة أمر الله؟ يقولون نعم الإمامة أمر الله، وهذه آيات كثيرة تدلل على أن الإمامة بجعل من الله وليس بجعل من الناس. قال تعالى وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. إذن وجعلنا الله المتحدث، الله المتكلم، الله جعل الأئمة وليس الناس. لم يوكل أمر الأئمة إلى الناس كما يدعي أصحاب نظرية الشورى. وجعلنا منهم يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق. إذن الله هو الذي جعل الخليفة. وكذلك في قوله تعالى وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. إني جاعلك، الله تعالى يسند الفعل إلى ذاته المقدسة، لم يسند هذا الفعل إلى الناس إني أوكلت للناس أو للأنبياء أن يجعلوا الإمام. إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي، من ذريتي من يصلح للإمامة؟ قال لا ينال عهدي الظالمين. فقال الله تعالى عهدي، أي أن عهد الإمامة عهد الله أمر الله، فيخرج عن الشورى. أمرهم شورى بينهم، أمر الناس وليس عهد الله. قال لا ينال عهدي أي عهد الإمامة، فنسبه لذاته المقدسة. فإذا الإمامة أمر الله، وبما أنها أمر الله خرجت عن الشورى. الشورى ما كان من أمر الناس، من أمر المؤمنين وليس من أمر الله. فإذا كانت الإمامة أمر الله فهذا الأمر الإلهي أين هو؟ من هو الإمام؟ ثم إذا كانت القضية بالشورى لماذا يحدد النبي صلى الله عليه وآله كما في البخاري وفي مسلم الأئمة ب12؟ لو كانت القضية بالشورى لا استمرت إلى أن تقوم الساعة ويزيد عن 12 والثلاث والعشرين والأربعين. تحديد الأئمة ب12 هذا دليل على أنه لا شورى بالأمر. ثم أن هناك أحاديث كل المسلمين اتفقوا على أن الإمام 12 هو الإمام المهدي خاتم الأئمة. كل المسلمين الذين فسروا هذا الحديث في مسلم والبخاري عندما يتعرضون إلى هؤلاء الأئمة فيقولون أن الإمام 12 هو الإمام المهدي. لا يعقل. لا تذكر هذه 10 دقائق. أنا قبل الدعاء هل يقول عندما يأتي دور التكلم، عندما يأتي دور التكلم أنا لو ناقش الموضوع كله. إذن هذا الأمر الأول. ثم هناك خطأ شائع في أذهان الناس، وهو أن النبي صلى الله عليه وآله عندما قال عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين من بعدي عضوا عليها بالنواجذ،
الناس تصوروا بناء على الخطأ التاريخي أن الخلفاء الراشدين هم الأربعة. هذا خطأ تاريخي. الخلفاء الراشدون الذين يحددهم الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. وعندما نرجع إلى البخاري ومسلم نسأله من هم الخلفاء الراشدون. البخاري يقول عن رسول الله عن سمرة بن جابر، يعني الحديث الشريف في البخاري يقول الخلفاء من بعد 12. إذن الخلفاء ليس 4 كما يدعي هؤلاء وينسبون إلى الأربعة السنة. إذن سنة هؤلاء هذا رجاء لا تتكلم. لا بس هو يقول لا بس وين في البخاري هذا غير محسوب عليه. إذن نحن ملزمون شرعا بسنة رسول الله صلى الله عليه وآله وبسنة هؤلاء الخلفاء 12. هؤلاء الخلفاء 12 منهم إذا كان سنتهم كسنة رسول الله كيف نترك هذه السنة؟ ثم قضية أخرى جوهرية، وهي أن الرسول صلى الله عليه وآله طلب منا أن نتمسك بالقرآن، وطلب منا أن نتمسك بعترته أهل بيته، وطلب منا القرآن أن نتمسك بسنة رسول الله. أما الخليفة الثاني عمر بن الخطاب فلم يرضى بهذا التمسك وقال حسبنا كتاب الله، يعني لم يرضى بالتمسك بالسنة ولم يرضى بالتمسك بعترة أهل البيت. حسبنا كتاب الله يعني كفانا كتاب الله. اليوم لو أي مسلم أسأله هل تؤمن بسنة رسول الله يقول نعم، ولو لم يؤمن لكفر. فلو قال مسلم حسبي كتاب الله الآن كفاني كتاب الله لخرج عن السنة لكفر، لأنه السنة ضرورة من ضرورات الدين. فأنتم كيف تقرؤون هذا الحديث وفي البخاري ولا تعلقون عليه ولا تقولون كيف نقول حسبنا كتاب الله؟ إذن أين سنة رسول الله وأين سنة هؤلاء الخلفاء 12 الذين يوصينا بهم رسول الله أن نتمسك بسنتهم؟ يعني سنتهم لازمة لنا، فما يأتينا عنهم لا بد من التمسك به. فإذا جاء حديث التقية ديني ودين آبائي وأجدادي عن هؤلاء 12، القرآن قبل الأئمة يوصينا بذلك إلا أن تتقوا منهم تقاتا ويحذركم الله نفسه. رجل من آل فرعون يكتم إيمانه، يعني يظهر غير الإيمان، يكتم الإيمان، إلا من أكره وقلبه مطمئن في الإيمان. التقية مبدأ قرآني، وليس التقية هذا موضعها الآن. عندما أتكلم مع أخي الوهابي أقول له أن التقية، لا، الآن أتكلم بكل صراحة وأنقد هذه الآراء، ولا بد أن نمحص هذه الأحاديث كي نتقارب ولا نتباعد. أنا أريد من الأخ أن فقط يناظرني في القرآن وفي مسلم والبخاري، وما عدا ذلك لا أثق بهذه الأشياء التي يأتي بها. أما المشاهدون فهم يعلمون ما في القرآن وما في مسلم والبخاري، وأنا ألتزم له أن لا أحتج إلا بالقرآن وفي مسلم والبخاري. فإذا يتفق على هذه المناظرة فأنا مستعد أن أناظره، وإذا لم يتفق هذه الأحاديث التي يأتي بها من أعداء شيعة أهل البيت من الأمريكان، أن هو لم يهاجم إيران قبل الثورة الإسلامية، بل هاجم إيران بعد الثورة الإسلامية. لم نسمع بأبي منتصر وأمثال من الوهابيين أن يهاجموا إيران قبل الثورة الإسلامية، وإيران شيعة قبل الثورة الإسلامية وبعد الثورة. لماذا هوجمت بعد أن خرجت من النفوذ الأمريكي؟ إذن القضية هناك من يحرك هؤلاء من وراء الستار لمهاجمة أهل الحق، وإلا حزب الله في لبنان يضحي في سبيل السنة ويضحي في سبيل الفلسطينيين. حزب الله في لبنان هؤلاء المجاهدون الأبطال. أنا بساعة 9:25. هذا كله ليس محسوبا عليه. كل ما تقاطع لا أحسبوه يا أخي، لا تضيع الوقت رجاء. حزب الله هؤلاء الأبطال. يشتغل حزب الله هو حر في المرافعة، يستظهر بها على نبل الشيعة، يستظهر بها وأنت ترد عليه. حزب الله هؤلاء ليسوا هم من شيعة أهل البيت؟ ألم يضحوا بأرواحهم في سبيل إخوانهم أهل السنة؟ أليس هذا دليل على أن الشيعي يضحي بروحه في سبيل أخيه السني؟ هل هناك مصداقية أكثر من هذا الأمر؟ هذا هو التقريب الحقيقي بين السنة والشيعة، وليس المجيء بأحاديث مزورة. وإلا الآن أنا أتمكن أن أذكر للأخ حديث في مسلم وفي البخاري هو يتنصل منه قد أنه هل تؤمن برضاعة الكبير؟
أن الكبير البالغ يرضع من الامرأة ويحرم؟ هذا بأي دين وبأي عرف؟ ونحن عرب ونحن مسلمون. هل تؤمن أن رجل كبير عمره 20 سنة يرضع من أختك أو امرأتك أو من امرأة ثم يحرم؟ هذا موجود في مسلم، كيف تؤمن بذلك؟ إذا وهناك أحاديث من التحريف في مسلم والبخاري، أذكر لك بعض الأحاديث في مسلم والبخاري. هناك أحاديث في مسلم والبخاري في أيضا كتاب الرضعات عن عائشة قالت كان فيما أنزل من القرآن 10 رضعات معلومات يحرمن ثم نسخن ب5 معلومات فتوفي رسول الله صلى الله عليه وآله وهن فيما يقرأ من القرآن. يعني إذا أين ذهبنا؟ يعني بعد وفاة رسول الله ضاعت. فإذا أنتم تؤمنون بالتحريف، نحن ننفي أي تحريف عن كتاب الله. ونحن بما أن أئمة أهل البيت أقروا هذا القرآن المصحف الموجود بين أيدي السنة والشيعة، نحن نؤمن به ولا ننكر منه حرفا واحدا. انتهى الوقت، شكرا لك. الساعة الآن أعزائي المشاهدين بساعتي هنا، مش عارف هي ساعة لحظة، ساعة الآن 9:37 توقيت غرينتش، يعني منتصف الليل 37 دقيقة في الدوحة. تفضل. هو 12 دقيقة. هو 12 دقيقة مضبوط، 12 دقيقة مع مقاطعتين منك. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم نور قلوبنا بالعلم وصهد أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما قوله أننا نؤمن بالتحريف ويخلط بين النسخ والتحريف هذا من ديدنهم. فقد أذكر مثالا واحدا هو أنا أتحداه هو وجميع علماء الشيعة في العالم أن يأتوا بقول عالم سني كما ذكر أخ أبو يحيى، أن يقول أن هكذا صراحة يا جماعة القرآن محرف. أما الشيعة الرافضة، ليس الشيعة الزيدية ولا الشيعة الإسماعيلية، شيعة الرافضة الإمامية الاثنى عشرية، ليس أنهم قالوا أن القرآن محرف. من كبار أئمتهم علي بن إبراهيم القمي، نعمة الله الجزائري، محمد فايد الكاشاني، الطبرسي، المجلسي مؤسس التشيع في المرة الأخيرة، المفيد، العاملي، البحراني، النوري الطبرسي، الكوليني، أياشي، صفار، مقدس، كلهم جمهور الشيعة يقولون بتحريف القرآن. أذكر لك مثالا واحدا فقط. يقول نعمة الله الجزائري في كتابه، وهو خاتمة المحدثين عندهم، في كتابه الأنوار النعمانية مجلد الثاني صفحة 357 يقول إن تسليم تواترها أي قراءة الصب عن الوحي الإلهي وكون الكل قد نزل به الروح الأمين يفضي إلى طرح الأخبار المستفيضة بل المتواترة الدالة بصريحها على وقوع التحريف في القرآن كلاما ومادة وإعرابا، مع أن أصحابنا قد أطبقوا على صحتها والتصديق بها. نعم قد خالف فيها المرتضى والصدوق الشيخ الطبرسي وحكموا بأن ما بين الدفتين هو القرآن المنزل لا غير، والظاهر أن هذا القول إنما صدر منهم لأجل مصالح كثيرة، منها صد بعض الطعن عليها بأنه إذا جاز هذا في القرآن فكيف جاز العمل بقوانينه وأحكامه، ما جاز له كتحريف لها. هذا كلام الجزائري. وأيضا يقول إمام سيد الكاشاني ومن أئمتهم أثنى عليه الحر العاملي، الأردبيلي، الخنصاري، يقول والمستفاد من هذه الأخبار بعد المقدمة وغيرها من الروايات من طريق أهل البيت عليهم السلام أن القرآن الذي بين أظهرنا ليس بتمامه كما أنزل على محمد، بل منه ما هو خلاف ما أنزل الله، ومنه ما هو مغير ومحرف، وأنه قد حذف منه أشياء كثيرة، منها اسم علي عليه السلام في كثير من المواضع، ومنها لفظة آل محمد، ومنها أسماء المنافقين في مواضعها، ومنها غير ذلك. طيب، والكليني هكذا. ثم ذكر بعد هذا أن القول بالتحريف اعتقاد كبار مشايخ الإمامية، أما اعتقاد مشايخنا فالظاهر من فقه الإسلام محمد بن يعقوب الكليني كان يعتقد التحريف والنقصان في القرآن، لأنه كان روى آيات في هذا الروايات في هذا المعنى في كتابه الكافي ولم يتعرض لقدح فيها، لم يفتح، مع أنه ذكر في أول الكتاب أنه يثق بما رواه فيه. وكذلك أستاذه القمي
وكذلك الشيخ الطبرسي. وأما الطبرسي يقول بالتحريف أيضا، هذا نفسه لا أريد أذكره. والباقر المجلسي نفس الشيء في كتابه مرآة العقول المجلسي صفحة 525. المفيد كما ذكرنا من قبل سمعنا يقول في كتاب أوائل المقالات صفحة 48-49: اتفقت الإمامية على وجوب رجت كثير من الأموات إلى الدنيا، وبدأوا إلى أن يقول: واتفقوا أن أئمة الضلال يا أبو بكر وعمر وعثمان خالفوا في كثير من تعريف القرآن وعدلوا فيها الموجب التنزيل وسنة النبي، وأجمعت المعتزلة والخوارج والزيدية والمرجئة وأصحاب الحديث على خلاف الإمامية في جميع ما عددناه، أي أن الأمة كلها بخلافه. وأن الأخبار قد جاء مستفيدة عن أئمة الهدى من آل محمد باختلاف القرآن وما أحدثه الظالمين فيه من الحذف والنقصان، وهذا قول أئمته. وهكذا يقول أبو الحسن الآمري في كتابه مرآة الأنوار ومشكاة الأسرار: إن هذا القرآن الذي صفحة 36: إن هذا القرآن الذي في أيدينا قد وقع فيه بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم شيء من التغييرات، وأسقط الذين جمعوه بعده كثيرا من الكلمات والآيات، وأن القرآن المحفوظ ما ذكر الموافق لما أنزله الله تعالى ما جمعه علي عليه السلام، معنى علي لم يدري ذلك، وحفظه إلى أن وصل إلى ابنه الحسن، وهكذا إلى أن وصل إلى القائم عليه السلام، وهو اليوم عنده الفصل، يعني في السرداب. طيب، وهكذا الكليني أئمتهم العياشي النعماني صلاح بن إبراهيم وأكثر محدثي المتأخرين كلهم يقولون بتحريف القرآن آلنا. لماذا قالوا؟ وهكذا عدنان البحراني يوسف البحراني. ولا يوجد بين المسلمين من ألف في تحريف القرآن إلا الشيعة. ألفوا كتابا مستقلا اسمه فصل الخطاب في كتاب تحريف رب الأرباب، وحتى أوردوا آيات، وهو النوري الطبرسي والمتوفى في القرن الرابع عشر 1320، أوردوا آيات التي حرفت على زعمهم. إذن هم يقولون أن إجماعنا صدر في تحريف القرآن، ولا أناقش بقية قضاياها لتراها. وأما قوله أنا مستعد أن أناقش أي موضوع، مستعد ترد علي في هذا، نناقش في التوحيد كما اتفقنا. وإذا إن كنت تقول وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا، هو ربنا جل جلاله يقول وجعلنا منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت، هل عبادة الصنم من جعل الله تعالى؟ أنتم عرب افهموا، هل وجعلنا منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت يعني عبادة الأصنام من جعل الله تعالى؟ أي تحريف في كتاب الله تعالى. ولكن إذا كانت القلوب السوداء لا يفهم كتاب الله تعالى، لا يزيد الظالمين إلا خسارة. وما يقوله إن الخلفاء بعد 12 في البخاري، أنا أتحداه لو يأتي بهذه الرواية، هو ينقل هكذا وينقل عن غيره. إنما الحديث في صحيح مسلم يقول لا يزال الإسلام عزيزا إلى 12 خليفة، في بعض الروايات 12 أئمة، وفي بعض الروايات 12 رجال. أي الحديث يتكلم عن عزة الإسلام خلال 12 خليفة. لم يقل الرسول صلى الله عليه وسلم الخلفاء من بعد 12. أنا أتحدى، أنا هو البخاري ليس عنده، أنا أتحدى يأتي غدا، هو لن يأتي غدا كما مر الماضي، هرب سيهرب. نعم، سيأتي بالبخاري ويقول هذا نسخة البخاري الخلفاء من بعد 12. إذن وكل المسلمين اتفقوا أنه الثاني عشر مطلوب الدليل، وهذا كلام غير صحيح إطلاقا. نأتي إلى كلام لماذا لم يهاجم إيران قبل الثورة؟ وهذا الكلام السؤال لا أقول سفيه، ولكن سؤال بسيط طرحه قبل 3 سنوات 4 سنوات في مناظرة، وأجبته أني قبل الثورة كنت شابا أدرس
لم أتخرج من مدارس لم أكمل دراستي بعد. أما قوله أن هناك من يحرك هؤلاء فأسفه من أن أرد عليه، وهذه الأقوال الحقيرة لا أرد عليه. مؤدب على نعم معنى تصير مؤدب على لا مؤدب. من يتهمني بالإمارة الأمريكان وهو يتعامل مع الأمريكان لا تأدب معه، أحتقره. من يتهمني بالإمارة الأمريكان أحتقره لا أؤدبه. وأما هو يطلب التقارب، وكلهم يتغنون بالتقارب وهم يسبون أهل بيت الرسول، وسأثبت، اتركوني جلسة مستقلة لأثبت من كتب الشيعة كيف أن الشيعة يسبون أهل بيت الرسول، حتى علي، حتى ابن عباس، ولكن هذا ليس موضوعنا الآن. ويسبون أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، فيأتون يقول أخي وهابي، وعمر قال كذا رضي الله تعالى عنه، مثل الزئبق، مثل الزئبق، ما تستطيع تمسكه من مكان. ليش؟ لأنهم على دين لو كتموه عزه الله. شو يعني؟ إن لو أظهروه أذلهم الله، وفعلا هم على دين لو أظهروه أذلهم الله. المسلمين يذلونهم لما يقولون بتحريف القرآن، المسلمين يحتقرونهم. لما يقولون بسب الصحابة وشتم الصحابة، المسلمين يحتقرونهم.